بحبك. عارفه. طب ما دي حاجه كويسه. اكتر حاجه بيجري وراها الراجل انه يثبت لحبيبته انه بيحبها. بس خليكي فاكره بقى كمان كام سنه قدام انك قلتي لي انك عارفه. والله على حسب هتخليني افتكر ايه. الستات بتخزن على فكره، ما بتنساش. هخليك تفتكر اني بحبك واخاف عليكي واعمل اي حاجه في الدنيا عشان تبقي فرحانه. انا بحبك يا مجدي، واتجوزتك عشان فيك حاجه عمري ما حسيتها مع حد. معاك بحس اني مطمنه، ليا ظهر يحميني، حد بيخاف عليا وياخد باله مني. انت طيب قوي يا مجدي. انا من بعد كلمه بحبك ما سمعتش ولا كلمه تاني على فكره. فاتك كتير على فكره، لان اللي اتقال بعديها احلى.